Assalamu alaikum wa rahmatullah. في هذه la vidéo إن شاء الله غنشوفوا un moyen de communication entre les processus اللي هو اليوتيوب وبالضبط اليوتيوب anonyme. Donc l'exemple اللي غنخدمو عليه un processus père غيكريي un processus fils après غيصيفط ليه un message via un tube anonyme. Donc غندخل التيرمينال باش نكتب لو بروغرام. هنايا غندير التيرمينال. غنسمي le programme par exemple tube.c. Donc d'abord غنكتب le programme dans lequel un processus père اللي هو le main غيكريي un processus fils après غيتكومونيكا معاه يعني غيصيفط ليه un message via le tube anonyme. يلا نبداو le programme ديالنا. اول حاجه غنكتب لي بيبليوتيك اللي غنحتاج. Donc غنكتب include stdio.h, après include unstd.h, include systypes.h, غنزيد include stdlib.h, include wait.h, واخر حاجه include غندير include string.h. دونك هاد لي بيبليوتيك هما اللي غيديفينيو لينا لي فونكسيون اللي غنستعملو ابري في لو كور ديال هاد لو بروغرام. دابا غندير int main void و غنديفيني اول فاريابل دو تيب int اللي هي disk و غنعطيها دو فالور. دونك هاد دو كتعني لنا دو فالور يعني سوا 0 سوا 1. بالنسبه لهاد لا فاريابل لو رول ديالها سي ان ديسكريبتور دو فيشيي يعني كتحدد لو بروسيسوس لاكسي اللي عنده اليوتيوب سوا 0 الا كان عنده لاكسي لا ليكتور سوا 1 الا كان عنده لاكسي ليكريتور. دونك ابري غنشوفو كيفاش غنستعملو هاد لا فاريابل ملي غنبغيو نكرييو اليوتيوب انونيم. دابا غندير char غنديفيني واحد لي دو اسباس ميموار. اول واحد غنسميه ميساج لير وغنعطيه لا طاي 100 والثاني غنسميه باغ اكزومبل ميساج écrire وغنعطيه حتى هو 100 في لا طاي. دونك هاد لي اسباس ميموار يعني سون دي فاريابل ممكن نتوما تسميوهم اي سميه بغيتو وهما اللي عندهم لو رول ديال البافر. دونك هنايا ديفينيت جوج ديال لي بافر. الاول سميتو ميساج لير اللي منه غيقرا لو بروسيسوس فيس لو ميساج والثاني سميتو ميساج écrire اللي فيه غيبقى يكتب لو بروسيسوس بير لي ميساج. دونك دابا غنكريي اليوتيوب. دونك غندير بايب entre parenthèses disk point virgule. دونك بالنسبه لهاد لابيل سيستيم هو باش كنكرييو ان تيوب انونيم. دونك كما كتلاحظوا كياخذ كوم بارامتر لا فاريابل ديسك اللي ديجا ديفينيناها اللي هي لو ديسكريبتور فيشي. دونك دائما الا بغينا نكرييو ان تيوب انونيم كنديرو بايب وكنديرو entre parenthèses لو ديسكريبتور. دونك انا بويسك سميت لو ديسكريبتور ديسك داكشي علاش درت entre parenthèses ديسك. après شنو غندير غنكريي ان بروسيسوس فيس. دونك غندير هنا غندير pid underscore t غنديفيني باغ اكزومبل واحد لا فاريابل ps وغنافيكتي ليها لي فالور دو روتور ديال فورك. حنا كنعرفوا ان فورك هي لا فونكسيون باش كنكرييو ان بروسيسوس فيس وهاد لا فونكسيون عندها لو تيب pid underscore t يعني ملي كنبغيو نديفينيوها كنديرو pid underscore t وكنديرو فورك. دونك هنايا درت واحد لا فاريابل تو سامبلومون غير باش ما نبقاش نعاود كل مره نكتب فورك. درت لا فاريابل بي اس وافيكتيت ليها لي فالور دو روتور ديال فورك باش نبقى نستعمل بي اس في لي تيست.
وكنعرفوا أن la fonction fork كترد لنا deux valeurs soit 0 au cas d'un processus fixe soit chez valeur supérieure de 0 au cas d'un processus pair. Donc d'abord شنو غندير غنديفيني chaque processus les instructions ou les ordres اللي غاي exécuter. Donc غندير if ps يعني la valeur de retour ديال fork égale 0 يعني le processus fixe. Donc هنايا غنجيو غنديفينيو les instructions اللي غيدير le processus fixe. أول حاجة غنحيد le processus fixe le droit ديال l'écriture حيت كما قلنا le processus fixe غير غيقرا من البافر le message ماشي غيكتب فيه شي حاجة. Donc la fonction qui nous permet de faire ça هي la fonction close. Donc غندير close وغنعطيها في les paramètres un seul paramètre اللي هو disk وبالضبط la valeur 1 حيت كما قلنا 1 كتعني لنا l'écriture. Donc close disk 1 كتحيد le processus fixe l'accès l'écriture وكتخلي ليه l'accès la lecture. Après close غندير la fonction read. Donc غندير read. بالنسبة لا fonction read كتحتاج 3 ديال لي paramètres. أول paramètre هو descripteur. Donc بالنسبة للread كنديرو descripteur de la lecture حيت read كتعني لنا lire. Donc غنديرو descripteur de la lecture. Donc 0 هي اللي كتعني لنا la lecture داكشي علاش غنعطيو disk 0. بالنسبة للبارامتر الثاني هو البافر أولا زون ميموار مناش غيقرا لو بروسيسوس فيس لو ميساج. حنا في الأول ديفينينا دو اسباس ميموار أولا دو بافر واحد سميناه ميساج لير مناش غيقرا لو بروسيسوس فيس وواحد سميناه ميساج إكريغ فين يعني لا زون ميموار فين غيكتب لو بروسيسوس بير لو ميساج. دونك هنايا بالنسبة لو بروسيسوس فيس غنديرو ميساج لير و après غندير 100. بالنسبة لهاد لو troisième paramètre علاش درنا فيه 100 كتعني لنا généralement le nombre de caractères que le processus fixe va lire من هداك البافر. دونك كما كتلاحظوا هنايا درنا 100 حيت généralement درنا لا طاي ديال البافر اللي كنقراو منه هي 100. دونك بحال تنقولوا le processus fixe قرا لينا كاع لي كاركتير اللي كاينين في البافر. Après le processus fixe خاصو يافيشي لينا لي كاركتير اللي قرا من البافر. دونك هنايا غندير لا فونكسيون printf. دونك غندير printf. Après غندير par exemple un message c'est le processus. غنافيشي le PID ديال le processus. Donc غندير entre parenthèses PID égale pourcentage D. حيت كنعرفو ان chaque processus عنده un identificateur و le type ديال هاد l'identificateur هو entier داكشي اللي جبنا pourcentage D. Après غندير virgule. هنايا غندير il a reçu le message suivant. بالنسبة لو ميساج اللي غيتافيشي لينا هو sous forme d'une chaîne de caractères داكشي علاش غندير pourcentage S. دابا غندير virgule وغندير لا فونكسيون اللي غتافيشي لينا لو PID ديال لو بروسيسوس اللي هي get PID و après غندير virgule après غنكتب message lire يعني le buffer qui contient la chaîne de caractères. Donc c'est tout بالنسبة لو processus fixe. شنو غندير غنفيرمي هاد لا كونديسيون. دابا غندير else يعني au cas où la valeur de retour de fork est différente de 0 يعني le processus pair اشنو خاصو يدير
غنفتح لاكولاد. دونك قلنا ان لو بروسيس بير هو اللي غيكتب شي حاجه في البافر، دونك غنحيدو ليه لو دروا ديال لا ليكتور، غندير كلوز وغندير ديسك entre parenthèses ديسك 0 حيت قلنا 0 كتعني لنا لا ليكتور. دونك الا درنا كلوز ديسك 0 كنحيدو لو بروسيس بير لاكسي لا ليكتور وتنخليو ليه لاكسي ليكريتور حيت هو اللي غيكتب شي حاجه في البافر. ابري كلوز غندير واحد لا فونكسيون اللي هي sprintf. دونك غنكتب sprintf. هاد لا فونكسيون هي كي va nous permettre d'écrire واحد لا chaîne de caractères في واحد لا زون ميموار. دونك من هاد لا ديفينيسيون كنستنتجو ان sprintf كتحتاج دو بارامتر، لا زون ميموار et la chaîne de caractères. بالنسبه لا زون ميموار هي البافر. دونك بالنسبه للبافر غندير ميساج écrire حيت البافر اللي غيكتب فيه لو بروسيس بير هو سميناه ميساج écrire. ابري غندير لو ميساج اولا لا شين كاركتير اللي غيكتب في هذاك البافر. غندير باغ اكزومبل هاي سان. دونك غندير هاي سان بوين ديكسكلاماسيون وغنسد لي غيومي. ابري غنسد لا بارونتيز وغندير بوين فيرغول. دونك بالنسبه لا فونكسيون sprintf هي باش كنديفينيو لا شين كاركتير اللي غيكتب لو بروسيس بير في البافر. دونك البافر ديالنا اللي سميناه ميساج écrire. ابري غندوزو لواحد لابي سيستيم اللي هو write. دونك غنرجع للستار وغنكتب write. بالنسبه لهاد لا فونكسيون حتى هي بحال لا فونكسيون read تيكونوا عندها 3 بارامتر. لو بروميير بارامتر هو لو ديسكريبتور د فيشي، وهنايا بويسك عندنا write دونك لو ديسكريبتور د فيشي غياخد لا فالور 1. دونك غندير ديسك 1 دونك فيرغول. بالنسبه لو دوزيام بارامتر كنديرو سميت البافر دون لوكيل لو بروسيس بير va écrire un message. دونك هنايا سميناه message écrire et après غندير virgule. وفي لو troisième paramètre غندير 100 يعني le nombre maximal ديال les caractères que le processus pair peut écrire في البافر. من بعد هاد لو processus pair خاصو يافيشي لينا لو ميساج اللي كتب. دونك غندير لا فونكسيون printf وغندير نفتح لي غيومي وغندير par exemple c'est le processus pair وغنافيشي البي اي دي. دونك غندير بي اي دي ايكال pourcentage d يعني un entier un nombre entier. غندير فيرغول وغندير il a envoyé le message suivant. وغندير pourcentage s يعني c'est une chaîne de caractères. دابا هنايا غنافيشي بلا ميم فونكسيون اللي هي get بي اي دي وغندير البافر اللي هو ميساج écrire. واخر حاجه بالنسبه لو بروسيس بير هي لابل سيستيم ويت اللي غتخلي لو بروسيس فيس يتسنى لو بروسيس بير حتى تيكتب شي حاجه في البافر عاد يقراها. دونك غندير هنايا wait وغندير entre parenthèses nul point virgule. دونك غنسد لاكولاد وغنرجع للستار غندير return 0 point virgule وغنسد المين. فوالا هذا هو الكود ديالنا. دونك هنايا حاولت نختصر ما امكن، ما درتش لي تيست ديال لي زيرور. دونك حاولت نختصر الكود ما امكن باش هكا تقدروا تعقلوا عليه بسهوله. دونك غنونجستري هذا الكود، غنكليكي على كنترول اكس ابري غنكليكي على y باش نونجستري هذا لو بروغرام وغندير اونطري
دونك هنايا غنكومبيلي هاد لو بروغرام غندير gcc-o غندير شي سميه باغ اكزومبل tube و ابري غندير سميت لو بروغرام هي tube.c فوالا كيما كتلاحظوا ما كاين حتى شي ايرور دونك غنيكزيكوتي لو بروغرام غندير ./tube و غندير entrée فوالا كيما كتلاحظوا لو ميساج ديالنا تافيشا ولكن تافيشا لينا في سطر واحد غنحاول نرجع لو بروغرام غندير nano tube c دونك باش شاك ميساج يتافيشا لينا في سطر غنرجع هنايا لو بروغرام غنمشي ل printf دونك هنايا غنأجوتي /n يعني باش غوتور على لين و غندير لا ميم شوز بالنسبه لو ميساج ديال لو بروسيس بير غندير في لا فان هنايا /n و غنونجستري نعاود نكومبيلي هاد لو بروغرام فوالا ما كاين حتى شي ايرور غنعاود نيكزيكوتي لو بروغرام غندير ./tube هنايا لي ميساج ديالنا تافيشاو دونك لو بروميير ميساج هو si le processus pair PID égale 4254 et là envoyer le message suivant hi Sam دونك هنايا كما كتلاحظوا لو ميساج ديال بير هو اللي تافيش في الاول علاش حيت درنا wait وبالنسبه للميساج الثاني هو si le processus fils PID égale 4255 il a reçu le message suivant hi Sam اللي هو لو ميساج اللي صيفط ليه لو بروسيس بير دونك بهذه الطريقه درنا اون سامبل كومونيكاسيون entre deux processus un processus fils et un processus père par l'utilisation ديال un tube anonyme فوالا سي لا فان ديال هاد لا فيديو كنتمنى تكونوا استفدتوا منها الا بقى عندكم شي مشكل بالنسبه لي تيوب انونيم خليو لي ان كومونتير وغنحاول نجاوبكم ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله